هذه الصور هي فقط بعد يومين من استلام باراك أوباما منصب رئيس الولايات المتحدة. القرار الأول بعد تنصيبه رئيساً كان إغلاق معتقلات غوانتانامو في غضون عام. هي واحدة من أفكار آبائنا المؤسسين باتباع المبادئ الإنسانية الأساسية، ليس في المراحل السهلة فقط، إنما في المراحل القاسية والصعبة أيضا. لكن المهمة كانت صعبة للرئيس الأمريكي فيما بعد. الكونغرس وقف بوجهه من جانبيه الديمقراطي والجمهوري، وبعد عام على تنصيبه رئيسا لأمريكا عاد أوباما وطرح فكرة إغلاق المعتقل في 30 من أبريل نيسان من عام 2013. يجب علينا فهم حقيقة أن معتقل غوانتانامو لا يضمن لنا السلامة، إضافة إلى تكاليفه وضرره بسمعة بلادنا. معتقل غوانتانامو اسم يكفي لإثارة الخوف في نفوس سامعيه. هذا المعتقل أثار جدلاً كبيراً في السنوات الأخيرة، فكثير من سجنائه دخلوا دون أي تهم أو إطار قانوني، إضافة إلى صور التعذيب الخطيرة التي سربت من داخله. غوانتانامو لم يكن فقط معتقلاً للسجناء، بل مكاناً تجمع بداخله كثير من الجهاديين. خلال 15 سنة الماضية تجمع في غوانتانامو حوالي 800 إرهابي. أما بعد وصول أوباما إلى السلطة أصبح عدد المعتقلين 242 شخصاً. اليوم يوجد 61 معتقلاً في غوانتانامو. لكن مسألة إغلاق باراك أوباما لهذا المعتقل قبل انتهاء ولايته احتمال ضئيل جدا، فحتى شهر شباط فبراير الماضي استطاع بعد 7 سنوات من التأخير أن يقدم خطة لإغلاقه عن طريق نقل المعتقلين إلى الأراضي الأمريكية، غير أن الكونغرس بقي على موقفه واستمر بإصراره برفض اقتراح إغلاق المعتقل الشهير.